تفاصيل لقاء مسؤولين إسرائيليين بنشطاء سودانيين، وهذا ما حدث. مسؤولة مهمة بالجنائية الدولية تصل السودان. هل بدأت إجراء تسلم عمر البشير؟ مصور وداد بابكر للسجن بسبب هذا التصرف. إليك التفاصيل. غرق سفينة تاريخية سودانية في مياه النيل الأزرق بشكل كامل. مستشار حمدوك يكشف كواليس تعيين صالح عمار وأزمة كسلى. رجل أعمال سوداني ينظم رحلة لإسرائيل والسبب غريب. الحقيقة كاملة لإيقاف دعم كهرباء المساجد في السودان. الدولار الأمريكي يرتفع بقوة أمام الجنيه السوداني بعد انخفاضه الهش. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة جديدة من قناة النشرة السودانية. نرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وتحفيزنا بعمل لايك للفيديو. ننتقل الآن من العناوين إلى تفاصيل النشرة. أكد عدد من النشطاء السودانيين أن بلادهم مستعدة للسلام مع إسرائيل، وذلك خلال لقائهم مع مسؤولين إسرائيليين في ندوة افتراضية. وناقش نشطاء سودانيون علاقات بلادهم بالدولة الإسرائيلية خلال هذه الندوة التي شارك فيها كتاب وصحفيون وفنانون وحقوقيون، وفقا للصحيفة تايمز أوف إسرائيل. في الأسابيع الأخيرة مارست الإدارة الأمريكية ضغوطا كبيرة على الحكومة الانتقالية في الخرطوم لتحذو حذو الإمارات والبحرين في تطبيع العلاقات مع إسرائيل. ومقابل هذه الخطوة وعدت واشنطن بتقديم مساعدات بمليارات الدولارات، وتعهدت بإزالة السودان من قائمتها للدول الراعية للإرهاب. وقال النشطاء خلال الندوة التي نظمها المجلس العربي للتكامل الإقليمي ومقره لندن أن الشعب السوداني يؤيد إلى حد كبير العلاقات مع إسرائيل، لكنهم ناقشوا أيضا كيف يواجهون أحيانا معارضة بسبب نشاطهم. وقالت إعلامية شاركت في الندوة إنها شهدت دعما كبيرا للتطبيع مع إسرائيل، ليس فقط في العاصمة ولكن في مناطق أخرى من البلاد أيضا. قالت وسائل إعلام سودانية إن المدعية العامة للمحكمة الجنائية الدولية فاتو بنسودا تجري السبت أول زيارة لها للخرطوم منذ تسلمها ملف دارفور. ونقل راديو بنغال المتخصص في أخبار دارفور عن مصادر لم يسمها أن المدعية العامة ستصل إلى الخرطوم لأول مرة بدعوة من الحكومة الانتقالية، وستلتقي رئيس الوزراء عبد الله حمدوك ووزيري الخارجية والعدل والنائب العام، وتختتم زيارتها بمؤتمر صحفي. يشار إلى أن بنسودا أبلغت مجلس الأمن في 10 من حزيران يونيو الماضي أن علي كوشيبا أحد زعماء ميليشيات الجونجويد السودانية بات رهن الاحتجاز بمقر المحكمة في مدينة لاهاي. وطالبت بنسودا في الشهر ذاته أعضاء المجلس كافة ببذل كل الجهد لتسليم 4 متهمين سودانيين آخرين، بينهما الرئيس المعزول عمر البشير، للمثول أمام المحكمة. وأصدرت المحكمة في العام 2007 و2009 و2010 و2012 مذكرات اعتقال بحق كل من البشير وعبد الرحيم حسين وزير الدفاع الأسبق، وأحمد محمد هارون أحد مساعدي البشير ووزير الداخلية الأسبق. وجهت النيابة العامة بفتح بلاغ في نيابة الجرائم المعلوماتية ضد الشخص الذي قام بتصوير المتهمة وداد بابكر زوجة الرئيس المخلوع أثناء انتظارها في نيابة إزالة التمكين. وأكدت النيابة في توضيح لها أن تصوير المتهم أثناء الانتظار أو التحقيق يعد انتهاكا لخصوصية المتهم ويتنافى مع الحقوق الدستورية. وأضافت أنها تحترم حقوق المتهمين وفقا للمادة 83 من قانون الإجراءات الجنائية لعام 1991. وأشار توضيح النيابة أن المتهمة وداد بابكر تم الإفراج عنها بالضمان من نيابة الثراء الحرام والمشبوه، بضمان ضامنين بعد اتخاذ كافة التدابير والحجز على كافة ممتلكاتها واستيفاء كل شروط الضمان، من الاعتبارات التي وضعتها النيابة للحالة الصحية للمتهمة والتي تستدعي خضوعها للعلاج بالمستشفى وفقا للتقارير الطبية. ولفتت النيابة إلى أن إعادة القبض على المتهمة في بلاغ لجنة إزالة التمكين بتاريخ 14 من أكتوبر تحت المواد 13 و14 من قانون تفكيك نظام 30 من يونيو، وأفرج عنها بالضمان. تعرضت سفينة تاريخية سودانية للغرق في مياه النيل الأزرق بشكل كامل بعد 4 أيام على بدء تسرب المياه إليها. وقالت وزارة الثقافة والإعلام السودانية أن السفينة التي تحمل اسم الثريا
كانت ترسو في مياه نهر النيل الأزرق بالخرطوم منذ أكثر من 60 عاما، وغرقت بشكل كامل في مياه النهر على الرغم من محاولة رجال الدفاع المدني السوداني إنقاذها. وتعد السفينة التي يصل طولها إلى 40 مترا من ضمن أعرق السفن في السودان. وقال المتحدث باسم الدفاع المدني في السودان العقيد عبد الجليل عبد الرحيم إن رجال الدفاع المدني بذلوا أقصى جهودهم لانتشال السفينة منذ 4 أيام، لكن العملية كانت بحاجة إلى آليات محددة غير متوفرة بسبب حجمها الكبير. قال مستشار رئيس الوزراء أمجد فريد إنهم في خضم انتقال هش وصعب ومعقد، والتوقعات فيه مرتفعة والمتربصون به كثر، موضحا أن الشفافية واستعادة العقلانية والمنطق للنقاش السياسي هو الوسيلة الوحيدة للعبور نحو واقع أفضل في السودان. وأشار إلى أن تعيين عمار تم بعد تشاور استغرق 7 أشهر مع قوى الحرية والتغيير حول قائمة الولاة المرشحة من قبلها، مرشحا من كتلة نداء السودان مبادرة المجتمع المدني. وأوضح أن تعيينه أثار حالة استقطاب ونزاع سياسي اتخذ في بعض مظاهره طابعا قبليا، وتأجج بخطاب عنصري من بعض الأطراف، مشيرا إلى أن إدارة حمدوك وضعت 3 أولويات لتعاملها مع أزمة تعيين والي كسلا. وأفاد بأن أولها إيقاف نزيف الدم واستعادة الاستقرار إلى الولاية والإقليم، وإيجاد حل للأزمة السياسية المتعلقة بحكومة ولاية كسلا. كذلك وضعت أساسا لحل مستدام وشامل لمشكلة الاستقطاب الإثني والسياسي في الإقليم. يستعد رجل الأعمال السوداني أبو القاسم برطم لتنظيم رحلة تثير جدلا إلى إسرائيل تضم 40 سودانيا من مختلف فئات المجتمع لتعجيل التطبيع بين بلاده والدولة العبرية، وفي فناء منزله الذي تشبه واجهته البيت الأبيض مقر الرئاسة الأمريكية. يقول برطم 54 عاما الذي يعمل في مجالي الزراعة. سيكون معنا أساتذة جامعات وعمال ومزارعون وفنانون ورياضيون وبعض أتباع الطرق الصوفية. وتثير هذه الرحلة استغرابا في هذا البلد الواقع في شمال إفريقيا بسبب انقسام المواقف حول مسألة التطبيع مع إسرائيل، سواء بين الأحزاب السياسية أو داخل المجتمع المدني، وحتى الحكومة الانتقالية التي تولت السلطة في السودان عقب إسقاط الرئيس عمر البشير. وحول الهدف من الزيارة يوضح برطم وهو يرتدي زيا سودانيا تقليديا عبارة عن جلباب أبيض وعمامة أن هناك حاجزا نفسيا بين السودانيين العاديين وإسرائيل خلقه أصحاب الفكر الإسلامي أو اليساري أو القومي العربي، ولا بد من كسر هذا الحاجز النفسي. أصدرت وزارة الشؤون الدينية والأوقاف بيانا نفت فيه ما تم تداوله عن إيقاف الوزارة دعم كهرباء المساجد على أن يتحمل المصلين فاتورة الاستهلاك. ونفى وزير الشؤون الدينية والأوقاف الأستاذ نصر الدين مفرح ما تم تداوله بشأن توقف دعم الكهرباء المقرر للمساجد. وقال الوزير إنه قبيل مدة خاطب وزارة الطاقة والتعدين بغرض إنزال عداد الكهرباء من العداد السكني إلى العداد الزراعي، وهو أقل فئة حسب اتفاقنا مع وزارة الطاقة في نهاية العام الماضي. وأضاف: وبعد أن تم ذلك أنزلنا من العداد التجاري إلى السكني، وقد استفاد أكثر من 10,000 مسجد من التعديل بالفئة الحديثة. وأضاف أن وزارة الطاقة والتعدين ردت إلينا بخطاب بتاريخ الأول من الشهر الجاري ورد فيه: أرجو أن أفيدكم بأنه تمت إعادة تعرفة الكهرباء لدور العبادة إلى الشريحة السابقة المخصصة لدور العبادة والمدارس من الحكومة. عودت أسعار العملات الأجنبية تسجيل ارتفاع إضافي بعد يوم من تراجع قياسي بدافع العطلة والحديث عن دعم أمريكي مالي قادم. وكشفت مصادر مصرفية عودة صعود صرف العملات خلال افتتاح التعاملات الصباحية السبت مقتربة من أعلى مستوى تاريخي وصلت إليه مؤخرا. وقالت المصادر أن أسعار الدولار الأمريكي بعد أن تراجعت يوم الجمعة إلى 250 جنيها من مبلغ 270 جنيها ارتفعت مجددا خلال مستهل التعاملات اليوم السبت، ليبلغ متوسط سعر الدولار اليوم مبلغ 260 جنيها خلال افتتاح التداولات هذا الصباح. وارتفع سعر صرف الدولار في السوق السوداء بعد أن كشفت وزارة الطاقة والتعدين السودانية عن خطوات الحكومة لتطبيق قرار تحرير أسعار الوقود، والذي اتخذته منذ فترة طويلة ولم يطبق. وصدق مجلس المديرين التنفيذيين لمجموعة البنك الدولي على منحة إجمالية بقيمة 400 مليون دولار لدعم برنامج الإصلاح الاقتصادي في السودان،
فيما يعاني السوداني أوضاعا اقتصادية صعبة بسبب وجوده بقوائم الإرهاب. عزيزي متابع قناة النشرة السودانية، هل اقتربت السودان من إعلان توصلها لاتفاق تطبيعي مع إسرائيل؟ شاركنا برأيك في خانة التعليقات.